فعندنا استاذن مثل ما قلنا لكم relative index difference، التغير الموجود هو عبارة عن دلتا 2 في دلتا الكل تحت الجذر مضروب بالN1. فهذا طلع من عندنا من numerical aperture. normalize مثل ما نعرف انها 2 باي اي اوفر لامدا، عندنا الاي هي 40 واللامدا 0.5، واحنا قبل كل شيء قلنا انه نحط بنظر الاعتبار الوحدات. خوش طلاب، فطلعت عندنا ال V number of modes is given by يعني الام V square over 2، فطلعت عندنا هذا رقم 2871.50. طلابنا هذا احنا مثل ما نشوف انه هذا السؤال يعني نوع مو من الصعوبة، وانما فد شيء انا قلت لكم قبل شوية انه الوحدات بالمايكرو لازم تتحول، صحيح؟ بس هنا ما تحولت عندنا الوحدات، جاي تشوفون ما تحولت عندنا الوحدات، الطول الموجود ظل نفسه. ليش؟ اللي يعرف هذا الشيء يجاوبني. هذا عندكم هوم وورك طلابنا. راح نجي example 1.4 a step index multi-mode fiber with numerical aperture 0.2 supporting approximately 1000 mode at 850 wavelength. What is the diameter of its core? How many modes does the fiber support? In 1320. How many modes does the fiber support? Okay. فهسه راح نبدي بيهن حاجة. What is the diameter of the fiber? الدايمتر of the fiber. راح نجي للقوانين. أول شيء نشوف المعطيات اللي عندنا. احنا شنو نريد؟ ال A. نجي عندنا المنطينا المود هو ألف، هذا نزلت، هذا الهالف نزل، الباي هنا ال 850 بالنانو الويف لينث، وهنا النيوميريكال ابيرتشر. فعملية ضرب اعتيادية وتقسيم، وتطلع عندنا انه الاي، وهالدورة الاي مضروبة بهذا الرقم تتقسم على ال 2000 تقسم على 0.5، طلعت عندنا قيمة الاي. طلع عندنا شنو هو قيمة الراديوس. يريد هالدورة قيمة الراديوس من نستخدم 1320. فهم نفس الحالة. زين، اجينا القيمة اللي اخذناها انه طلعنا اول شيء الراديوس، ومن الراديوس راح ندخل القيمة الثانية. فهنا طلابنا طلع عندنا الكور راديوس، هذا الكور راديوس. بما انه هو يريد الدايمتر، فايش راح نسوي؟ تعرفون شنو هو الفرق بين الدايمتر والراديوس؟ الدايمتر القطر الكامل، والراديوس هو نصف القطر. خوش طلاب، فالاي هي نصف القطر، والدي هي الدايمتر. هالدور نجي انه من اشتغلنا وطلعنا انه الراديوس، راح نجي انه للمود مالته المستخدم. اجينا هنا النقطة الثانية انه باي مالتبلاي بالقيمة الراديوس، اوكي، في 0.20 1320 مضروبة في 10 ناقص 9 الكل تربيع. طلعت عندنا القيمة طلعت عندنا القيمة 200.7.07. هنا عندنا الاختلاف. هنا يمكن اكو يعني صار بي التباس هذا السؤال. هنا احنا قلنا انه مثل ما يقول الويف لينث هنا مثل ما تشاهدون طلابنا، احنا طلبنا عندنا 1320 الطول الموجي. هنا نظل مخليه هو 1320، هو المفروض يخلي 1550، فهذا بها اشتباه طلابنا.
زين، فتطلع عندنا 300 مود. يعني من هذا يتوضح عندنا كل ما يكثر الطول الموجي او يطول عندنا الطول الموجي راح تزداد عندنا عدد المود المستخدمه بالفايبر. احنا بالمحاضرات السابقه شرحنا انه شنو الجراد اندكس وشلون اذا اعرف انه يعني احصل على الريفراكتيف اندكس. فاحنا قلنا الان هو الريفراكتيف اندكس للكور، وعندنا التغير هو الدلتا، والار هو الراديال ديستانس فروم فايبر اكسس، هذا سولفنا عنه انه من منطقه الكور وتصعد. زين، الان 1 ريفراكتيف اندكس للكور، والان 2 ريفراكتيف اندكس للكلادينج، والالفا the shape of index profile. هذا كل ما نستخدم من يجينا جراد اندكس فايبر. فبالحالات السابقه اللي استخدمناها كان الشغل عندنا للسنجل او المالتي مود للستيب اندكس. هسه راح ننتقل للجراد اندكس للمالتي مود. فهسه عندنا مجموعه توضيحات. عندنا الدلتا هو تساوي n1 سكوير ماينس n2 سكوير اوفر 2 n1 سكوير، فاذا بالجذر. زين، نخلص من عدين لان عمليات اشتقاقات. يلا وصلنا لهذه المرحله. And the grad index, the fiber indicate the light will be propagate when the local numerical aperture at the distance r from the axis and axis NAR is axial numerical aperture, and A0 the local numerical. من طلاب الصورة أنا شرحت لكم إياها بالمحاضرات السابقة كلهن. فهسه عندنا من تكون إنه النيوميريكال أبيرتشر بحالة الصفر. السلام عليكم ورحمة الله طلابنا. هسه راح نكمل المحاضرة للجراد اندكس. احنا ما اخذنا بالمحاضرات السابقة انه شنو هو الجراند اندكس وهو شنو الستيب اندكس للفايبر، وعرفنا انه اكو اشياء هواي تفرق بالباندويث يعني بهواي اشياء بالقوانين. فانتم مثل ما تعرفون احنا قلنا الجراند اندكس انه يكون الكور مختلف بالريفراكتيف اندكس، يعني من يكون عند المنتصف انه اعلى ريفراكتيف اندكس، وعند الطرف ويا الكور ويا الكلادنج يكون اقل ريفراكتيف اندكس بس اكبر من الريفراكتيف اندكس مال الكلادنج. بس راح نجيب نشرح انه شنو القوانين. انه هذا ريفراكتيف اندكس للكور انه 1 ناقص 2 دلتا. الدلتا تختلف بين الريفراكتيف اندكس وبين الكور. الدلتا مال الجراند اندكس يكون بها تربيع، والدلتا مال ستيب اندكس ما يكون بها تربيع، يعني تختلف القوانين القصدي مالتها. وانه الشرط مالتها انه تكون الراديال ديستانس اكبر او تساوي، يعني انه لازم تكون انه اكبر من الاي. وهنا بحالة انه الكلادينج اوكي انه الان 1 ماينس دلتا تساوي الان 2، وهذا تكون انه راديال ديستانس اكبر من الكور راديوس. طيب مثل ما شرحت لكم قلت لكم انه الاختلاف بين الجراند اندكس والستيب اندكس هذه الحالات. In the grand index the fiber is incident light will propagate when the local numerical aperture at the distance r from the axis. Numerical aperture r is axial numerical aperture, and A0 the local numerical aperture is given. يعني هنا عندنا أول شيء numerical aperture للR. زين، هنا numerical aperture للR، وهنا إنه يقول لك يعوض مكان الR 0. فمع تطبيق القانون عوض إنه بمكان كل R
0. احنا عندنا النيوميريكال ابيرتشر تعرفوها انه ال n1 سكوير ماينس ال n2 سكوير equal to سكوير روت. فهذا التطبيق انه من داخلها صارت انه 0 0، فمثل ما تكون انه قريبة انه النيوميريكال ابيرتشر للصفر تكون n1 سكوير روت 2 دلتا، او تقدر انه ترفع القوس اوكي وتخلي بمكانه نص. احنا اللي كان numerical aperture for grand index decrease to the zero as it's move from the fiber axis to the core cladding. يعني مثل ما قلت لكم اليوم مثل ما قلنا انه من الكور من منتصف الكور للطرف انه جاي يصير بها تناقص زين، وهنا يقول انه numerical aperture هم ما تتناقص بالفايبر الجراند اندكس. هذا هنا يوضح لك انه الشرح شلون انه يصير به تناقص عندما تكون الالفا. احنا قلنا الالفا اذا كانت صفر فتكون على شكل مربع وهذا الجراند اندكس، بينما الستيب اندكس اذا كانت 1 فهي ترينجل، واذا كانت 2 تصير بارابوليك. فهذه انه الفاريشن للالفا. هناك اخذنا انه شلون تحسبون المود للستيب اندكس، وهنا راح نحسب المود للجراند اندكس. هذا القانون مالته. هنا الحكي عن الفايبر السنجل مود فايبر والبروبيجيشن والديسبيرشن والديلي الموجود، يعني احنا اصلا شارحين بالمحاضرات السابقة. هسه احنا propagation in the single mode fiber is advantageous because the single dispersion due to the delay in the different amongst the various mode in multi-mode is avoided. Multi-mode step index fiber cannot be used for single mode propagation due to the difficulties in the maintaining single mode operation. Therefore, for the transmission of the single mode, the fiber is designed to allow the propagation in one mode only, while other mode is attenuated by the leakage or the absorption. For the single mode operation, only the fundamental LP01 linear polarization may exist. This single mode operation propagation of LP0 mode in the step index fiber is possible over the range. يعني الحكي هذا كله نحكي انه بالسنجل مود ما نقدر ندخل اكثر، انه صح انه يصير تغيير بالاشاره، ما يصير بها تغيير قوي بالاشاره، يعني بالبلصات. بالمالتي مود يصير عندنا يعني تباعد بالاشارات لان اختلاف السرعه او تضيع علينا الاشاره، بينما بالجراند اندكس ماكو. فانه جاي يحكي لك انه والمودات الموجوده بها. وهنا the step index fiber possible over the range، يعني هذا الرينج اللي يستخدم به. The normalized frequency for the fiber can be adjusted within the range by reducing the core radius and the refractive index أقل من 1% in order to obtain the single mode operation with the maximum V number 2.4. The single mode fiber must have a smaller core diameter than the equivalent multi-mode step index fiber, but smaller core diameter has a problem of launching the light into the fiber, the joint fiber, and reducing the relative index fiber. يعني من المشاكل احنا حاكيين قبل بساعة كلهن عن الستيب اندكس والجراند اندكس والسنجل والمالتي مود. The grand index fiber can be also used for single mode operation with some special fiber design. The cut-off value of normalized frequency in VC is a single mode
operation for a ground index fiber is given by هذا الفي سي. إذا طلب عندكم الفي سي فإنه تعرف إنه هذا المادة هذا يكون كونستانت، وهنا التغيير عندكم بالألفا، والألفا احنا ماخذيها البروفايل اندكس. راح هسه نجي للإكزامبل a multi-mode step index step index optical fiber with relative refractive index difference 1.5 and the core refractive index 1.48 to the to be used for single mode operation if the operating wavelength 0.5 micrometer. Calculate the maximum core diameter. يعني عندنا هنا المعلومات ونشوف شنو المطلوب من عنده المجهول. هسه يقول لك maximum V value for the fiber which is single mode 2.4. normalize frequency core diameter. نجي احنا ماخذين هذا ال V 2 pi A numerical aperture over lambda. احنا ماخذين numerical aperture بالجراند اندكس، راح شوي يصير عندنا بيها اختلاف تدرون بيها. زين احنا نريد شنو هو الراديوس. خوش عندنا الفي معلومة وعندنا اللمدة هم معلومة هذه، والرفراكتيف اندكس والتغير بالرفراكتيف اندكس، فطلعت عندنا 1.3 micrometer. The maximum core diameter for single mode operation is 2.6 micrometer. فيعني في example كلش بسيط هذا. راح نجي لهذا الثاني a grain fiber with a parabolic refractive index profile. Core has refractive index at the core axis 1.5 and relative index
هذا الإكزامبل 1.6. A grain fiber with the public refractive index profile core has the refractive index at the core axis 1.5 and relative index difference 1%. Calculate the maximum possible core diameter that allow the single mode operating at the lambda 1.3 micrometer. الأشياء المعطاة أنه الريفراكتيف إندكس والتغير والطول الموجي. A grain for a grain the maximum value normalized frequency. عندنا هذا الموجود نطلع من عنده. عندنا هنا أنها البارابوليك مثل ما قلنا أنها البارابوليك يكون قيمته أنه 2، فبالتعويض الفي هذا عندنا 1 زائد مختصر 2 على 2 1 زائد 2 منطقة 2 جذر 2.4. The maximum core radius is given by the expression. هنا عندنا هذا المعادلة شلون نطلع بيها، قبل شوية حولناها. عندنا الفي وعندنا اللامدا وعندنا الريفراكتيف اندكس والتغير، فطلع عندنا الماكسيموم كور maximum core diameter which is allowed single mode operation. احنا هنا طلعنا الراديوس فنضربه في 2 يصير الدايمتر. فهذا حل السؤال. أسئلة كلش بسيطة يعني تطبيق مباشر. وهنا عندنا الكت اوف ويف لينث. راح ننتقل الموضوع يعني جديد هو الكت اوف ويف لينث. احنا تعرفون انه الكت اللي يصير يعني القطع عندنا بالموجات دائما يكون يا اما لو باس فلتر لو هاي باس فلتر لو باند باس فلتر، فتعتمد. فهسه راح نقرا هذا المكتوب عندنا. One important transmission parameter for the single mode fiber use fiber as cut off wavelength for the first higher order mode and distinguish the single mode and multi-mode region. يعني هنا يقول لك انه هذا الكت اوف حتى غير انه بين السنجل يعني يحكي انه عن السنجل مود والكت مال ويف لينث فيرست ذا هاي اوردر مود distinguish the single، يعني تقدر تميز بين السنجل مود والمالتي مود باستخدام هذا الكت اوف فريكونسي. The relative cut off wavelength lambda c is defined as the largest wavelength which is the high order. The mode power relative to the fundamental mode power is reduced to 0.1 dB. The range of the cutoff wavelength recommend to avoid the modal noise and dispersion problem 100 to 128 for single mode fiber. هذا الصور كلنا أنا حاكيين بالمحاضرات السابقة لكم، بس يعني كتوضيح بسيط إنه عندك الكت اوف الفريكونسي للو باس فلتر 01 و يعني the high order the mode power relative to the fundamental model. هذا يعني هذا من موديل ثاني. يعني تقليل القطع ومسافة القطع من أي مكان لأي مكان. فشغلات إنه تكون بسيطة، وهذا إنه أشبه بالاشتقاق. إحنا أخذنا إنه ال V2 باي A، وهنا عندنا numerical aperture ونيوميريكال aperture. هذه كانت عندنا إن كانت عندنا بالجراند إندكس والستيب إندكس تكون مختلفة، ومن موجبها عزلنا إنه اللمدة على صفحة، أو بدينا إنه طلعنا إنه اللمدة وقلنا إحنا الكت الفي سي كت normalized frequency cut frequency. وهنا حيث أن قلنا اللمدة C is the wavelength is above which is the particular fiber become single mode. For some fiber dividing lambda C by lambda we get the relation. يعني هنا قلنا احنا شنو هو اللمدة هنا C طرفين ووسطين، تطلع عندنا اللمدة تساوي لمدة V lambda over VC but the step index
فايبر في سي 2.45. يعني انها مثل الاشتقاقات، يعني انه تحويل، لانه اللامدا سي تساوي في لامدا اوفر 2.45 مثل التحويلات. هسه راح نجي، هذا يكون شارحنا بالمحاضرات السابقة لكم. يعني هذا عندنا as example estimate the cutoff wavelength for the step index fiber in single mode operation. The core refractive index 1.46 and the core radius 4.5 micrometer. The relative index difference is 0.25%. السوليوشن عندنا هنا الستيب منطينا هنا refractive index للكور والدايمتر radius نصف القطر والتغير، اوكي، والكت اوف فريكونسي اللامدا سي. احنا مثل ما قلنا اللامدا سي هذا قانون اللي اخذناه 2 باي اي refractive index والتغير والتغير كله تحت جذر هذه المنطقة على الفي سي. the cut off frequency احنا ماخذين الفي سي احنا اخذنا الفي سي 2.405 راح نطبقها. الفي سي عندنا هاي 2.45، هنا عندنا الراديوس 4.5 والريفراكتيف اندكس 1.45 وهنا التغير، اوكي. طلع عندنا الفي سي 1.214 مايكرومتر، يعني شغلة بسيطة يعني كلش سمبل. وراح نجي هسه للمرحلة الأخيرة وهي mode field diameter and spot size. فهسه مثل ما تلاحظون طلاب، لأنه هذا the mode field diameter is fundamental parameter of the single mode fiber. The parameter is determined from the mode field distribution of the fundamental LP01 mode. In the step index and the ground index single mode fiber, the field attenuated distribution is approximate by Gaussian distribution. The mode field diameter is distance between opposite 1 over exponential minus 0.37 times of the near field strength. The amplitude and the power is 1 over exponential or 1 over e square equal to 0.13 times. In the single mode fiber, the fundamental mode on the field amplitude is the amplitude distribution. The mode field diameter is shown in the figure. شوفوا طلابنا، هسه هذا يمكن تشوفوا انه الرسم واضح. احنا اذا بالدايمتر يعني هذا هو شكل الموجة من تدخل للفايبر، زين. بس هذا انه كتوضيح انه هذا طلابنا يعني يشوفون انه هذا شكل مثل شكل الموجة، بس بالحقيقة يعني راح اشرح لكم شرح مفصل عنه بالمحاضرة الجاية، لأن هذا ما شغل يعني في أشياء قليلة هذه. فإن شاء الله على المحاضرة الجاية راح تشرح لكم يا شرح تام. أو أخوان أي سؤال أو أي شيء ما صار واضح عندكم دزولي على التعليقات، وأنا إن شاء الله أكون بالخدمة وتدللون. تحياتي لكم.